مرحبا أصدقائي. إذا غنديرو distinction entre droit objectif et droit subjectif. دونك فاش كنقولو droit objectif يعني بأن لا بيرسون يعني الشخص ديال واحد الإنسان بعيد على واحد لوبجي، بعيد على لوبجي دو دروا. دروا سوبجيكتيف هو واحد الحق اللي كيتعلق بواحد الشخص معين، يعني واحد الشخص عنده الحق في شيء ما، يعني هذا دروا سوبجيكتيف. اما دروا اوبجيكتيف ما كنشوفوش هذيك الشخص، يعني الدروا اوبجيكتيف هو واحد الحاجة اللي تو الموند يعني كلشي الناس كاع المواطنين عندهم الحق فيها. اما فاش كنشوفو الدروا سوبجيكتيف يعني كنشوفو واحد الشخص عنده الحق في واحد الحاجة. Donc, le droit objectif est l'ensemble des règles de conduite juridique qui gouvernent la vie des personnes en société et dont l'inobservation est sanctionnée par les pouvoirs publics. Donc, شنو هو الدروا اوبجيكتيف؟ هو كاع هادوك القواعد كيفاش نتصرفوا، القواعد القانونية اللي كتورينا كيفاش نتصرفوا واللي كتحكم الحياة ديال الأشخاص داخل واحد المجتمع، وإلا ما احترمناهاش وإلا ما شفناهاش غادي نتعاقبوا من طرف السلطات العمومية. دونك هادو هو لو دروا اوبجيكتيف. دونك لا كونترانت سوسيال يعني كاين واحد الإجبار اجتماعي، حنا مجبرين اجتماعيا باش نحترموا هاد القواعد هادي ديال لو دروا اوبجيكتيف. إذا لو دروا سوبجيكتيف شناهو؟ دونك هاد لو دروا اوبجيكتيف كيطبق على كلشي، يعني مجموعة من القواعد كتورينا كيفاش نتصرفوا قانونيا، وهاد القواعد كتحكم الحياة ديال الأشخاص داخل واحد المجتمع، وإلا ما انتبهتيش وإلا ما طبقتيش هاد القواعد هنا ممكن تعاقب. Le droit subjectif ou les droits individuels sont les différentes prérogatives dont peut se prévaloir une personne dans son propre intérêt. On l'appelle subjectif parce qu'il est en rapport avec un sujet de droit. Donc, droit subjectif هما كاع الحقوق الفردية، آه، يعني هما كاع هادوك الامتيازات اللي ممكن يتمتع بهم واحد الشخص، اللي كيكونوا في مصلحة واحد الشخص. يعني كنقولوا بأنها سوبجيكتيف لأنها ذاتية، لأنها عندها علاقة بواحد السوجي دو دروا. السوجي دو دروا هو واحد الإنسان خاضع لواحد القوانين، يعني نتوما وأنا والآخر حنا كلنا نو سوم دي سوجي دو دروا، حنا داخلين في واحد المجال ديال تطبيق القانون. دونك سو دروا peut être de différentes natures: droit de créance, droit à la liberté d'expression, droit de propriété etc. يعني لو دروا سوبجيكتيف هو الحق في واحد الحاجة، يعني مثلا الحق يعني أنني كنتسال واحد شي واحد الفلوس، الحق في حرية التعبير، الحق في الملكية الفردية. Donc dans le langage courant on affirme souvent qu'une personne a des droits. Donc هنا يعني في اللغة العادية ديال كاع النهار يعني كنقولوا بأن الشخص عنده حقوق. Le terme droit subjectif datant du 19e siècle indique que le droit appartient à un sujet de droit. يعني هذا المصطلح ديال الدروا سوبجيكتيف اللي جاي من القرن 19 يشير إلى أن الحق يعني كينتمي لواحد السوجي دو دروا، يعني السوجي واحد المواطن اللي هو تابع لدوك الدروا عنده واحد الحق، عنده ان دروا سوبجيكتيف. نوطامون لي بيرسون فيزيك اي لي بيرسون مورال، يعني الشخصية الذاتية والشخصية المعنوية. بيرسون فيزيك هما نتوما وأنا وأي إنسان، بيرسون مورال هو أي شركة. دونك اون لوبوز سوفون او دروا اوبجيكتيف، يعني الدروا سوبجيكتيف كيجي العكس ديال الدروا اوبجيكتيف. Ainsi, les droits subjectifs sont les prérogatives particulières, concrètes, dont une personne peut se prévaloir. يعني les droits subjectifs يعني هنا ما كنقولوش ان دروا سوبجيكتيف، هنا كنقولوا لي دروا سوبجيكتيف، يعني كاين بزاف ديال لي دروا: الحق في التصويت، الحق في السكن، الحق في التمدرس. هادو سون دي دروا سوبجيكتيف، يعني هما كاع دوك الامتيازات يعني الملموسة اللي واحد الشخص ممكن يتمتع بهم. يا اما واحد الشيء سوا اون شوز دروا غيال، يعني واحد الحق في واحد الحاجة ملموسة كنقيسوها، سوا اون بيرسون soit sur une personne, droit
بيرسونيل دي اوسي droit دو كريونس. يعني كيكون عندك واحد الحق على واحد الشخص، يعني انك مثلا كتسالو واحد الدين، يعني كتسالو واحد الدين خصو يخلصو لك. déterminer de ce fait les droits subjectifs découlent du droit objectif. اذا باش يكون عندك واحد الحق سوبجيكتيف، يعني باش يكون عندك الحق في واحد الحاجة، مثلا الحق في واحد الكريدي خصك تاخديه من عند واحد الشخص، خاصك خاصك يكون عندك اولا واحد الحق اللي هو اوبجيكتيف، اللي هو موضوعي كيطبق على كل شيء. يعني دغوا اوبجيكتيف هو مثلا اي واحد سلف شي واحد شي حاجه وكتب عليه، فهو كيولي عنده الحق في فلوسه، يعني ولا كيتسالو. هذا سي ان دغوا اوبجيكتيف اللي كيطبق على كل شيء. هاد الدغوا اوبجيكتيف اللي كيطبق على كل شيء كيعطيك الحق انت كشخص كفرد انك يولي عندك الحق في فلوسك الا سلفتي. دونك هذا سي ان دغوا سوبجيكتيف. دونك هذه قاعده عقلوا عليها. دونك لو دغوا سوبجيكتيف كيدوز من خلال واحد لو دغوا اوبجيكتيف. دونك سي لو دغوا اوبجيكتيف كي كونفير او سوجي لور دغوا سوبجيكتيف. يعني لو دغوا اوبجيكتيف هو اللي كيعطي للمواطنين لي دغوا سوبجيكتيف. دونك باش يكون عندك ان دغوا سوبجيكتيف خاصك دوز من واحد الدغوا اوبجيكتيف. دونك لو droit subjectif est protégé par le droit objectif. يعني هذاك لو droit subjectif مثلا الحق في التصويت او الحق في التمدرس هو محمي من طرف واحد لو droit objectif. يعني grâce à cette protection le titulaire d'un droit subjectif se trouve dans une situation privilégiée par rapport aux autres individus puisque l'autorité publique impose à tous l'obligation de respecter le droit qui lui est reconnu. On doit donc obéir au droit objectif. اذا هاد لو دغوا سوبجيكتيف محمي من طرف لو دغوا اوبجيكتيف. يعني بفضل هاد الحمايه هادي الشخص اللي كيحمل واحد لو دغوا سوبجيكتيف يعني هو كاين في واحد الموقف امتياز، يعني فيما مقارنة بالاشخاص الاخرين بالافراد الاخرين. علاش؟ لان السلطات العموميه كتفرض على كل شيء يحترموا، واجب عليهم يحترموا هاد لو دغوا، هاد الحق، لانه حق قانوني ومعترف به لهاد الشخص هذا. دونك حنا خصنا نمتثلوا لهاد المسألة لانها دغوا اوبجيكتيف. يعني دغوا اوبجيكتيف بحال مثلا كنقولوا اي واحد عنده الحق ياخد اي واحد ياخد الحق عنده الحق ياخد واحد العقد ازدياد. دونك هذا سي ان دغوا اوبجيكتيف. وهذا لو دغوا اوبجيكتيف كيعطيني انا مثلا كشخص ان دغوا سوبجيكتيف هو انني عندي الحق في عقد ازدياد نمشي ناخدو. اذا هذا لو دغوا اوبجيكتيف كيفرض على الناس كاملين اللي خدامين في المقاطعات بز منهم يمتثلوا لهذا الامر باش يعطيوني عقد ازدياد ديالي اللي غنستافد منه انا اللي هو دغوا سوبجيكتيف. Alors, alors que l'on est titulaire d'un ou plusieurs droits subjectifs, si le droit objectif nous permet de faire quelque chose, nous avons le droit subjectif de le faire. Donc, il a le droit objectif. يعني لو droit اللي كيطبق القاعدة اللي كتطبق على كل شيء سمحت لينا باش ندير واحد الحاجة. إذا أنا كشخص أو كفرد عندي ان droit subjectif de le faire. Donc le droit subjectif, les droits subjectifs sont nombreux et présentent des caractéristiques très diverses. Donc هاد les droits subjectifs هما بزاف وعندهم خصائص مختلفة. Donc on peut citer à titre d'exemple le droit de propriété qui est un droit subjectif garanti par la Constitution, article 35 de la Constitution. إذا نقدروا نقولوا على سبيل المثال بأن الحق في الملكية هو سي ان droit سوبجيكتيف مضمون من طرف الدستور، يعني الفصل 35 من الدستور. دونك دون لي سيستيم جوريديك دو droit سيفيل، دونك بالنسبة للنظام القانوني ديال القانون المدني، لي droits subjectifs sont souvent divisés en deux catégories: les droits patrimoniaux et les droits extra-patrimoniaux. يعني في القانون المدني لو droit subjectif يعني الحق في شي حاجة هو مقسم لجوج ديال الانواع. كاينين لي دغوا اللي عندهم علاقة بالثروة ديالك شنو كتملك المالية، وكاينين لي دغوا اللي هما عندهم علاقة اكثر من الثروة المالية.
Donc les droits patrimoniaux, ce sont les droits qui représentent une valeur pécuniaire et dont l'ensemble constitue ce que l'on appelle le patrimoine de la personne juridique, physique ou morale. Donc les droits patrimoniaux هما قاع هادوك الحقوق اللي كيعبروا على واحد القيمة مالية و وهاد الحقوق هادو كيشكلوا لينا ثروة ديال واحد الشخص قانون، واحد الشخصية قانونية، يا إما شخصية ذاتية أو شخصية معنوية يعني شركة. لو droit extra patrimoniaux ce sont les droits qui n'ont pas une valeur pécuniaire يعني هما حقوق ما عندهاش واحد قيمة مالية. ils sont attachés à la personne physique يعني هما مرتبطين بهاديك الشخصية الذاتية اللي هو كياخد هاد الحقوق، مثلا بحال لو droit de vote لو droit au mariage. يعني هاد لو droit extra patrimoniaux لو droit extra patrimoniaux هو أي حاجة عندك فيها الحق ولكن اللي ماشي فلوس، ماشي مادة، بحال الحق في التصويت، الحق في الزواج، الحق في التمدرس، الحق في شحال من حاجة. أما لي دغوا باتريمونيو فهما حقوق عندهم قيمة مالية، يعني هما اللي غيشكلوا الثروة ديالك. دونك هادو هما لي دغوا سوبجيكتيف. لي دغوا سوبجيكتيف كينقسمو عفوا كينقسمو لي دغوا باتريمونيو يعني الممتلكات ديالك المالية، الثروة ديالك كشركة أو كشخص. وكاين لي دغوا اكسترا باتريمونيو هما مجموعة من الحقوق اللي هي غير مالية غير مادية ولكن هي حقوق معترف لك بها، دغوا سوبجيكتيف، الحق في التصويت، الحق في الزواج إلى غير ذلك. إذا أصدقائي نتمنى تكونوا استفدتم من هذا الفيديو، بالتوفيق وإلى اللقاء. إذا الدغوا أوبجيكتيف كيطبق على كل شيء، لو دغوا سوبجيكتيف عنده علاقة بواحد الفرد. لو دغوا أوبجيكتيف هو مضمون من طرف لو دغوا سوبجيكتيف هو مضمون من طرف لو دغوا أوبجيكتيف. إذا باش يكون عندك مثلا أنا عندي ان دغوا سوبجيكتيف إلا كان عندي 18 عام أنني يكون عندي بيرمي دو كوندويغ يعني رخصة السياقة، ولكن هاد البيرمي دو كوندويغ هو حق مش مضمون مكفول لأي واحد كيفوت 18 عام، يعني سي ان دغوا اوبجيكتيف كيديباسي على تو الموند. داكوغ، دونك لو دغوا اوبجيكتيف كيضمن ليا لو دغوا سوبجيكتيف. لو دغوا سوبجيكتيف هو هاديك الحقوق اللي كنتمتع بها، كنقول مثلا عندي الحق في التمدرس، الحق في هذه، الحق في هذه. لو دغوا اوبجيكتيف هو كاع القواعد القانونية اللي كتنظم ليا الحياة اليومية ديالي بما فيها الحقوق ديالي اللي كتعطيها اللي عندي اللي كنتمتع بها لي دغوا سوبجيكتيف. دونك بالتوفيق والى اللقاء.